السلام عليكم، كيفكم؟ ان شاء الله تكونوا بالف خير وصحة. اخواني اخواني، اليوم رجعت لكم بحلقة جديدة وبفيديو جديد. طبعا يا اخوان، قبل ان نبدا الحلقة بتمنى منكم صلوا على حبيبنا النبي عليه الصلاة والسلام، و عيدكم مبارك للجميع، علينا وعليكم. يا اخوان، قبل ان نبدا الحلقة بتمنى منكم تشتركوا بالقناة وتفعلوا الجرس مشان نوصل هدفنا ل 120,000 مشترك، وشكرا كثير كثير لل 110,000، وبتشكركم كثير من كل قلبي على 100,000 مشترك وصلتونا على اليوتيوب. فبتمنى منكم الدعم وايامكم سعيدة ان شاء الله. كل عام وانتم بخير بسنة 2025، سنة جديدة علينا وعليكم. قبل ان نبدا الحلقة بتمنى منكم تشتركوا بالقناة وتنزل like و comment مثلك انت يا عسل. يلا يا اخوان، الفيديو تبعنا اليوم بدي اشرح لكم عن مخالفات القناة. شو هي المخالفات يا اخوان؟ المخالفات هي لما يكون في عندك فيديو عليه من هدول طوالها، طوال، اذا بتاخذ غنية تنزلها عندك على الاستديو، مو عندك على الاستديو، عندك على اغاني تنزلها وتحطها، تمنتج الفيديو تبعك وتحط لها اغنية وتنشر الفيديو تبعك على فيديوهات هدول الطوال اللي انتم شايفينهم قدامكم. ايه هدول الطوال، هدول بسبب طبع ونشر، هاي معناتها مخالفة للقناة. يعني انا تعرفوا قديش هلا خسرت؟ اقسم بالله العظيم هلا انا خسرت 1,200,000 يا اما 1,100,000 مشاهدة خسرت على اليوتيوب واكثر. حذفت هلا تقريبا شي 3-4 مقاطع على اليوتيوب، خسرت مليون وشوية من اليوتيوب. فبتمنى من الجميع، بدي حق حبيت انه اقول لكم مخالفات اليوتيوب مشان ما تغلطوا بالمخالفات هدول وتحطوهم. فاما للشورت، يعني مثل يعني مثلا تاخذوا ريماكس هيك عادي والصوت عادي، هي عادي ما في حقوق طبع ونشر. اما حقوق طبع والنشر لما بتاخذوا اغنية عندكم على اغاني او وين ما يكون تكون، ولا تاخذوا اغنية وتحطوها عندكم على الفيديوهات هدول الاطوال، هاي بتسبب عندكم حقوق طبع ونشر ومخالفة هاي. تمام اخواتي اخواني، فبتمنى من الجميع انه تحافظوا على قنواتكم، وان شاء الله تدعمون قنواتكم كتير كويس، وتنتبهون مخالفات اليوتيوب، تنتبهون من مخالفات اليوتيوب. انا مخالفة هلا طول، بدها تطول معي شي اسبوع، ان شاء الله ما نطول، ان شاء الله ما تطول معي اسبوع يا رب. المهم بمناسبة اليوتيوب اخوان، انا بس اذا يصير عندي تم تحقيق الربح من بدي اطلب درع اليوتيوب، الدرع الفضي تبع 100,000 مشترك، وبدي اعلمكم كيف بدي اطلبه انا. تمام، بس كنت حابب اقول لكم هيك. بتمنى يعجبكم الحلقة، بس مبارك علينا وعليكم الجميع. السلام.